السلام عليكم. عاملين ايه؟ انتوا مبدئيا بتشوفوا الفيديو ده غالبا وخلاص رمضان فاضل له مثلا يومين ثلاثه، والحقيقه انا العيد ده بالذات قررت ان انا ما اشتريش هدوم. غالبا العيد ده والعيد اللي بعده، وبالفلوس دي قررت ان انا اجيب حته لحمه كوبي بيف، اغلى حته لحمه في العالم. قبل ما نبدا نطبخ حته اللحمه الجميله دي ونسويها كده ونظبطها عشان ناكلها، خليني اقول لكم الاول ليه قطعه اللحمه دي اغلى قطعه لحم في العالم. اولا سعر حته اللحمه دي هو 183 جنيه استرليني بالتوصيل. هي اللحمه نفسها سعرها 175 والتوصيل 8 جنيه ونص، يعني الموضوع كله 183 جنيه استرليني، يعني حوالي 255 دولار. القطعه دي هي 300 جرام. 300 جرام اللي هو اصلا القطعه دي في السوبر ماركت العادي انت ممكن تجيبها ارخص حاجه بتبقى مثلا 3 جنيه ونص استرليني، واغلى قطعه في السوبر ماركت ممكن توصل مثلا ل 7 جنيه ونص. اللي بيخلي سعر قطعه اللحمه دي غالي قوي كده هو فصيله البقر اللي بتيجي منها اللحمه. فصيله البقر ده اولا مش موجود منها كتير، ثانيا مش موجوده غير في اليابان، فتلاقي ناس كتير بتسافر العالم عشان تروح تاكل حته اللحمه دي في مكانها. طبعا انا يعني وفرت على نفسي واشتريت حته اللحمه وهعملها في البيت عادي جدا. النهارده هنعمل الستيك ده طبيعي جدا، مش هنتفزلك فيه خالص ولا نعمل فيه اي حوارات، لان انا من الاخر عايز ادوق طعم اللحمه. يعني مش هحط فيها اي حاجه غير ملح وفلفل وشويه توم بسيطه، ولكن مش هحط اي حاجه تانية عشان عايز ادوق فعلا طعم اللحمه. هل هي فعلا اطعم لحمه في العالم؟ هل السعر ده هيديني طعم مفيش حاجه زيه؟ هنشوف. البقرة حرفيا مختلفة عن أي بقرة شفتها في حياتك. هي بقرة غالية جدا، سعر البقرة ممكن يوصل ل9000 دولار سعر البقرة الواحدة. واللي بيخلي سعر البقرة كده هو حاجات بسيطة جدا، إن هي من فصيلة مميزة. تاني حاجة هم بيأكلوهم أكل عادي طبيعي، هو قش وذرة وقمح بس كده. مفيش بقى الاشاعات اللي بيتقال عليهم ان هم بيتعمل لهم مساج، ان هم بيشغلوا لهم مزيكا، ان هم بيشربوهم بيره. كل الكلام ده مش حقيقي. فالنهارده هنطبخ الستيك كما قال الكتاب. الكتاب ده اسمه ذا فود لاب. كان ليا صديق قابلته في الامارات، شيف راجل عالمي يعني، اداني الكتاب ده هديه. خلينا نطلع الستيك من الباكجينج بتاعه ونجهز الكاسترن ايرون ده اللي هو زي جريل حديد زهر. ده اللي هنعمل عليه ستيك النهارده، حاجه كده من الاخر. ده حلاوته ان هو بيتحط على النار عادي، يعني بتشغل بوتاجاز وبتحطه وبتعمل عليه اللي انت عايز تعمله. اول حاجه زي ما انتم شايفين كده في اللحمه فيها خطوط وعروق بيضه، دي بيتقال عليها الماربلينج. الماربلينج دي كل ما تكون كتيره في اللحمه كل ما تعرف ان اللحمه دي الكواليتي بتاعها عالي، الجوده بتاعتها كويسه جدا، وفي نفس الوقت الطعم بتاعها قوي جدا. دي اولا حته اللحمه بعد ما طلعناها من الباكجينج بتاعها، ملمسها عامل زي يعني جيلي على زفلطه على صابون، يعني ملمس مختلف تماما عن اي ملمس لحمه شفته في حياتي. عايز احتفظ بيها للذكرى مثلا، او احطها في فريم معلقه على الحيطه، اي حاجه. ريحتها ملهاش اي ريحه غريبه، ريحتها عاديه. اول حاجه هعملها هو ان انا هقطع حته كده من الدهن موجوده في اللحمه. الحته دي هنستخدمها في ان هي تبقى يعني الزبده او الزيت اللي هنطبخ بيه. بتقطع اكنها بتقطع في حته زبده، مش بتقطع في حته لحمه خالص. دلوقتي انا هبدا احط ملح وفلفل على حته الستيك قبل ما تدخل النار. المفروض ان انت معاك 3 دقايق تحط فيهم ملح وفلفل على الستيك. خلي بالك معايا يا ست الكل، احنا ما حطيناش اي حاجه غير ملح وفلفل بس. حته اللحمه اللي هي الدهن دي على الكاست ايرون ده، عشان هي دي اللي هنسوي عليها. احنا حرفيا هنطبخ اللحمه بالدهنه بتاعتها، وممكن نحط حبه زيت زيتون صغيرين جدا. هنبدا بقى ننزل حته الستيك، واسمعوا معايا الطشه الجميله. الله، هو ده احلى صوت. نديها اول قلبه. شكلها يا جدعان كما قال الكتاب. وعشان انا عايزها ميديوم رير فظبطت هنا الترمومتر على 130 فahrenheit. ونرمي معاها حته زبده وشويه توم. هتطلعي من على النار وتخش على قلبي. كده احنا 100 100. كده احنا جاهزين نطلع الستيك.
اهم حاجه في الستيك ان هو بعد ما يخرج محتاج يقعد كده يهدى شويه ويريح اعصابه بعد المعركه اللي كانت موجوده على النار. والله العظيم بقطع لحمه كاني مثلا بقطع حته جبنه، السكينه ما بتقفش. نقول بسم الله ونجرب اول حته لحمه. بسم الله. اتبلعت خلاص كده اتبلعت. لا يعني واحده كمان بس عشان اقدر اقول لكم الاحساس بالظبط. اتبلعت. هي اولا لا تمت للحمه العاديه في المدغه باي صله، يعني المدغه بتاعت دي هي ما انت بتمضغش، يعني انت لو ما عندكش اسنان ممكن تاكلها عادي، ممكن تاكلها بلسانك كده وباللسه من غير سنان، بتدوب اللحمه، بتدوب. خلينا كده مع بعض نعد دي هتاخد في بقي وقت قد ايه قبل ما تتبلع. يلا 4 ثواني على طول. احلى لحمه دقتها في حياتي يعني بدون مبالغه. هي الصراحه لو ما كانتش احلى لحمه كنت هزعل، يعني على السعر ده هزعل، ولكن حرفيا دي احلى لحمه ممكن تاكلها في حياتك. ملبن، يعني هي ملبن، هي مش لحمه، هي ملبن. انت دي ممكن تجيبها وتقعد تاكلها كده من غير اي حاجه، ولا رز بقى ولا اي حاجه، تقعد تاكل بس اللحمه كده. مش لحمه مبدئيا، هي اللحم مش لحم، في نفس الوقت هي دسمه جدا. يعني انا اكلت مثلا 4 قطع دلوقتي حاسس ان انا خلاص كده تمام قوي، قفلت معايا، بس الطعم واو. اه والله تجربه جامده. يعني انا شفت فيديوهات لناس وهي بتجرب اللحمه دي وعماله توصف فيها وبتقول قصائد، بس عمري ما كنت اتخيل ان هي فعلا بالجمال ده وبالطعامه دي. والاهم من الطعامه والجمال هي الملمس بتاعها، ان انت مش بتاكل لحمه، انت بتاكل زبده. هل تستحق ان انا اسافر اليابان عشان اجربها؟ اه يعني انا ان شاء الله ممكن يوم من الايام اروح اليابان اجربها، لان خصوصا هناك في اليابان هم بيقدموها لك فريش قدامك اللي هو انت بتطبخ قدامك وانت قاعد. بيعملوا بقى حاجات تانية، بيعملوها مع بيض، صفار بيض ومش عارف ايه وبتاع وحاجات كده، بيعملوا شوية تريكات اكيد طبعا هتطلع احسن من اللي انا بعملها هنا في البيت. تجربة مختلفة، وكواحد بيحب الاكل وبيحب اللحمة لا كان لازم انا اجربها. كان معاكم كريم السيد واغلى قطعة لحم في العالم. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم. سلمي عليهم، سلمي عليهم عشان عيب يعني، ده انت بنت الغالية يا بقرة يا غالية.